السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا وسهلا بكم كاملين. من زمن عنا هاي الخربشات، الحمد لله بركة في موريتانيين في كل بلادة خربشوا كاملين ما شاء الله. المهم ما نطول عليكم، لا نعدل تعليق سريع على آخر قضايا في وطننا هذا الحبيب. وتوه له نطرح شنو تساؤلات. في البداية طلبوا لنا كاملين الشفاء العاجل لزعيم المعارضة الأستاذ يعقوب أحمد المرابط، شفاه الله وعافاه، يقوم بالسلامة إن شاء الله. وراهي بانت فيكم فجاجته. الراجل آخر شي عدل الوقفة له الموريتاني كاملين، حتى حزبهم هما ما رفعوا فيها الشعارات، قالوا عنهم ما هم رافعين شعارات حزبية، وشفاه الله وجازف على الرقم حالته الصحية اللي أرسل الناصقين والأطباء عن هذا التخاخين. يا أخي هذا ما قادر فيش، نزل الميدان وخلق ذاك اللي خلق. ورانا مذكرين اليوم وتوفى طالبين له مولانا الشفاء إن شاء الله العاجل، شفاه الله شفاء لا يغادر سقما، وجميع المسلمين. به اللي الفرق كبير بين رقاجي قلب رواية واضحة له ولا يدور منها مكسب سياسي، ومادة ثانية تقلب أمور أخرى يعني تستقلها بجهات أخرى. المهم أول شيء هنا بدو بيه هون قضية هاي المواطنة رحمة الله علينا وعليها. وأنا عندي بيها الأسبوع الماضي عند منين الساعات الأولى علمت بالحادثة، عدلت لها ذاك عدل المواطنين الموريتانيين كاملين يسوى من أي جهة، ويسوى عراقهم شنهي، ويسوى جهاتهم شنهي. بينا نعرف عن نحن في موريتانيا ما عندنا قضايا عادلة، هاي مشكلة. ونين نعلم جريمة نبتها، نطلب المولاها الرحمة ونقدم خالص العزاء لهلو، نسحب منها أيدية نصق لهم منها خليها عني. يا غير اللي خلق في هاي القضية وهاي المؤتمر الصحفي اللي شفنا قبيل، عندي عليه نقاط نختار نوضحها. النقطة الأولى، هذا زين عنا شفنا بعد قاع مدة تتكلم عن جريمة خلقت ضحيتها مواطنة موريتانية. هذا من حيث المبدأ ومن حيث الشكل. يا غير من حيث المضمون، هذا لهي قدمت بش على النظام. به اللي كان فيه ياسر من دعوة، وكان فيه ياسر من التكلف، وكل مواطن موريتاني عنده الحق يطرح تساؤلات. لماذا ينقتلوا مواطنين في الشرق؟ ما شفنا مؤتمرات ذنبتهم الوزير الدفاع، والله قائد الجيوش، والله رئيس الجمهورية يعازي أهالي الضحايا ويتكلم منهم عن الملابسات. إذا اللي يخلق شور مالي ما قد تكلم عن وزير الدفاع ولا وزير داخلية، ما قد، مع أن هذه أرواح تعود عيات عشرات من المواطنين.
يا غير بعد ما انكم لا تشوفوا مؤتمر صحفي ذنبتوا يتكلم فيه وزير الدفاع المواطنين من دون حجاب، يطلعهم على اخر تطورات اللي خلق شنو هو، ويعازيها لهم هي الاولى. والله اذا كنت لهم مواطنين ملجأ للحدود الشماليه نشوفوا شو ذنبتوا، ما قطينا شفناه. والمواطنين الموريتانيين من كل جهه ومن كل عرق ينكتلوا فمات اياها في ظروف غامضه، ما قط اللي شفنا مؤتمرات صحفيه ولا قط شفنا جماعه ذنبتها تتكلم عن اسباب وفاه مواطن. بالتالي المواطن الموريتاني عنده الحق إذا طرح تساؤلات ذنبتها من درا الصبح. إذا انقتل مواطن والله مواطنة من مكون آخر، من درا كاننا نشوفوا مؤتمر صحفي ذنبته. هذا هو السؤال. الجرائم لا مشيرة ولا من ما هو خالي، لا الصبح وتوف قال كما راعي شويبة جبرت في الترحيل والله في كذا وكذا، ويقولوا هذا معنا قابلينه وما انت مقتوله وفضلنا نعرف الكاتلها. من دراي كان لا ياخذنا فريق كيف اللي شفنا الليله، هم اللي هم يقضوا من وقتهم يقعدوا لياك يشرحهم اللي ملابسات هاي الحادثه ولماذا هذه شويبه والله لا فقيريش نكتب والله لا الصندري والله ذا يسوى قاع من اي مكون ولا شوي من اي بليد. انا ان هذا النوع من الامور فيه ياسر من التكلف وفيه ياسر من الاعظام، ان الدوله عاد دايره الاعظام بينها هي والشي من مواطنينها وعلى حساب وحدين ثاني، وهذا بحد ذاته يدير مصداقية الدولة على المحك. معنى الله قاع اللي ينسف الدولة من أساسها معناه أن فما فيه دولة. اللي يعودوا وحدين يربوها كيف ذاك اللي يعدل الجملة راح، وبالتالي تقوم تتطمس وتقوم تخيبز وتخش من هون وتمرق من هون وتحاول تقاني شي قاع ما تعرف الطريقة اللي تقانيه بيها، بينما وحدين ثانيين ينقتلوا الليل والنهار وإذا كان ما هم مهمين قاع ضواحم ما هي مهمة. إذا بقيت يقتلوهم قاع دول ثانية أجنبية ولا هذا ينسف كينونة الدولة إنها ما هي خالقة وتوف. بالتالي هي ما هي خالقة وخايفة ومربشة من مواطنينها كيف لهم لا راح يا غير ملي في النهاية. والتجارب ياسر عن هذا ملي ما هو لا يقنع حد اللي هيبة الدولة ما هي خالقة. خالق شيء قال له الثقة في الدولة وهيبتها هذا لين يضيع. كيف اللي خلق الموريتاني ما تلاقي قد يعوض به المواطنين الموريتانيين هم اللي يعرفوا الكذب في الدولة. هذا جانب آخر قاع نسخ من ذكاء. خالق راجل متعدد من أهل موريتانيا عنده موجب باطن إنه يعرف الكذب، هذا قطك ضغط كذب على زوجته وهو راجل متعدد. يا قير ما هو لاهي يقول رواية قايلتها له هي ما تلب لها قالت لي من احنا هاي ونعرف فيها الكذب، على انه ذاك اللي مرده كامله نقلها عنها لا يقولها لا رقاش لا بدال يتلب لها هذيك الجمله. وجاو عيمان وشكت هي انه ولا هو لا يرد على حد مرده ما يقول له هي والله قالت من احنا هذه رايك بعد نعرف فيها الكذب عنها شافت كذا جمل والله جلب والله كذا. حتى زاد المواطنين الموريتانيين يعرفوا الكذب في الدوله الموريتانيه. تبي الله يقول لهم قاع كامل ما هو مهم يعني تفوت لين تلحق يدير شيء. هم قاع التشريح ما عدنا بهم يعدلوا ما كانوا يعدلوا واذا فاتهم اللي لين عدلوه عاده اللي ما يهناوا على جهه واحده، وهذا شفناه مع الصوفي والشيء رحمه الله علينا وعليه. جاء تقرير كبير عند اداره الامن من عند الشرطه وقالوا عنه لا وعكه صحيه وتوف كذا. عقب مع تقدم الزمن وذا كامل جات 20,000 مرده وتمت كل مرده تولد مرده ثانيه لين عقب في النهايه مقتول وانكردوا الشرطه اللي كاتلينه وذا كامل. بالتالي المواطنين الموريتانيين يعرفوا الكذب فساق الدوله اللي عندهم. أنا حتى انها اذا فات لين ثلاثه تقبل النوع من التكلف وهذا من الاعوان وتحن على وحدين من المواطنين هل اياك تنعت لهم انها ما هي مراح وانها ما هي قرب الوحدين ثانيين منهم. في النهايه اذا ما حصلت فيه الدوله له قانع حد مولي. والجرائم اللي مشيره الليل والنهار واليمن ما هو خالي. وكل الصبحايه احنا على الفيسبوك شوفوا مواطنين مزرق ذاك النهار مزروق بيضاني بيض يتخوق مزروق على شيء من التراب. اخبار عدو بالروح يامس
طالبوا هلوي جامع الفيسبوك هذا يتعايطوا ويطالبوا بتشريع كذا، ما شد أحد أخبارهم لا مهم. على أرواح المواطنين يلا تعود مهمين كاملين وتوف. معناها أن هذا هو اللي لنا سنوات نطالبوا به، أن تعود عندنا دولة مواطنة للناس كاملة، ولا ثم أي مواطن يعود داخله شك أنها ما راح والله أنها مرببته. وذاك ما قد يخلق من دون المؤسسات، قد يخلق من دون ذاك هذا النوع من التطماس وهذا النوع من الارتجالية اللي واضحين فيه الأعضاء. وهذا في النهاية ما هو اللي يحل هذا النوع من المشاكل به اللي الدولة فاتحة له 20,000 باب أخر. مشكلة ورك ما هو فاتي رحمة الله علينا وعليها، لا هو سيدي محمد ولا هو ألصان ولا هو مبارك ولا هو أي مواطنين من كل الأعراق ومن كل الجهات ينقتلوا يوميا. قتلهم الإهمال، قتلهم الجوع، قتلهم قلة الدواء، قتلهم قلة الطريق بار إذا ما مسوى الحد عنه. يا غير خالقة رباين أخرى مفتحة تحت غطاء سياسي، هذا هم اللي يصبوا قاذوراتهم في الفضاء العام. بالتالي هون عاد الدولة ما يخالقه، لكن الراجل الفايت اللي كتب زينه يقال اللي اللي يكتب ياخذ عليه صبيع عنده يمحيه، لا يهم اللي قان أحد. الدولة تعود خالقة، تعود كلمتها على الناس كاملة، وخالقة أمور خاصة لها بالدولة، ما قد يفنقر هذا قاش ثاني. لا نعطي مثيلة بسيطة من هذا. وهون أما اللي نختار ناخذ على نقطة أخرى يلي شو واحدين يعلقوا عليه فيسبوك يقول لي أنت قاع مالك لعب بالمباشر اللي نحبسوا أصحاب إيران. ما تيت أنت تعدل المباشر، ما نعدل المباشر، أنا مباشر لأن نعود عندي الوقت نعدل، وأنا عايش في راسي ووقتي صايب نعدل المباشر قبال، ولاني سارق شيء لحد، لاني خايف من حد، لاني طامع فيه، وإيران ما يمقرر فيه شيء. سواء معدل المباشر وسواء ماني صايب له، ذا اللي واحدين فيه أنا ما يعنيني، إلا من كذا كنا نقول ذاك. والنواب هذا ما فيه نايب، ولا فهم فيه، والكاج ما فيه شي حلال. النواب الحلال فما فيه شي حلال، هي قريب من 180 من شنكة بنكر مفتوح لها مقر مبني ب9 مليارات، ومدخلة فم كل واحد منها عبارة عن صفقة. البلد ما عنده آليات انتخاب، ولا عنده شفافية، ولا عنده شيء، ولا جاد على حد قاعد يسوي منه. على أن هذا لا وكم من سمي ليس مثل سميه، وإن كان يدعى باسمه فيجيب. الجنرال في موريتان ما هو كيف الجنرال في الدول الثانية، والوزير في موريتان ما تحمل نفس الشحنة الوزير في دولة ثانية، والبرلماني في موريتان ما هو كيف برلماني في سينيغال، والله برلماني في المغرب. لأن هاي الدول الثانية عندها معايير وعندها مؤسسات تضفي نوع من الشرعية على اللقب. يسوى قاع كان هو شنو هو وزير، معناها انه ما هو جاي بالصدفة، ومعناها انه على الاقل عنده رؤية والله مقبوض على امور بعيد من هذا التبركيش اللي عنده موريتان. قال لك برلماني في سينيغال معناها انه عنده باع واسع، وجاي له يخدم سينيغال كاملة، الشعب السينيغالي كاملة، ولا هو بالتالي برلماني في موريتان بلا معنى هي والعدم سياني. بالتالي ذا النوع من الألقاب يعدلوهم هم ويلعبوا به. هو ما هو برلمان أصلا، هو استنزاف للمال العام، ولا في استحلال، كل اللي يأكلوا عبارة عن سحت ومال حرام من هذا الشعب اللي ترى فيه ينقتل الليل والنهار. وخلاصاتهم هم ما هم حل من خلاص ولا غزواني، ولا هم حل من خلاص والمقت، ولا حل ولا السيدي ولا الحويرذي. هي نفس الضرائب اللي يدفع المواطن الموريتاني من عند عدال النعايل، البياع النعناع، البياع المساوي، صاحب الترانسبور. هذه الضرائب المقبوضة بالغصب، هذه هي اللي يخلص منها يديك في البرلمان. وزعيم معارضة ما يخالقه لحيته ما يطق، أما اللي هو يقبض يكفت 2,000,000 كل شهر، أما اللي هو شي من السحت تعطيه للحكومة، ولا يقد يعدل وقفه نهار واحد. بالتالي الخلطة احنا عندنا ياسر من المفاهيم فم خلطوه، يا قاسم الناس يسكت عنه ولا يديروا سياقه. احنا ما عندنا برلمان ولا عندنا معارضة، هذا عبارة عن شي من الصفقات عند النظام يحش لهم ماشيين معاه. عقب ذاك
جماعة إيران احنا يهاجمون، احنا راهم حارثين فينا باش نوقفوا معاهم. وحدهم ما عندهم قضية عادلة، يعود بعد قاع رقاش ماشي معاهم عليها به اللي قاع احنا تهاجمنا الناس كاملة ما مهم عنه. أنا بعد مرات فاتح دورة حرية التعبير وحسابي هذا مليان من الخطة ومليان من كل شيء، ولا نحضر رقاش وحد يبقى يقول لي شي كامل يجي مرحبا بيه وسهلا. يا غير قاع ما هم حارثين شي فحد. انت الشيخ مالها كل نهار مال قرسانها مقطايتها على الفيسبوك تعيبنا، احنا بعد ما لنا وزراء ولا قط عبدنا حد، ما عندنا علاقة بده. عيبيو الغزواني، عيبيو الحويرثي، عيبي الحكومة. طالب العبد الودود مقطوع العالم ومشرد من موريتانيا، لو كانوا ينفرقوا قاعد في الغربة ما كان لك شيء، لا عبد لك حد. ونفس الشيء دقهم ذاك الثاني صقير، معناها المدة نبتها ما هي حارثة قاع هي الشيء في حد. فيهم وحدين عقلاء فاهمينه، والمردة ما هي مردتك حال وبيض والله حاطاني والله كذا. احنا والغدا خمر في الحبس، انا ما قد وقفت معاه ولا قد ضامنت معاه، هذا ما هو حاطاني. يا غير القد انا ماني مقتنع بالواحد في يوتيوب من زمن العشريه ومن زمن دفعته تحت البعاماته، وراي ذاك وطاه 3 اشهر ولا 4 اشهر بالحبس ما قد كتبت عنه نهار واحد. مع اي مرق لقاش ويقول لي انت عنصري والقد انا ما القد ماني كاتب عنه، ماني متضامن معاه. حتى انتم ماني متضامن معاكم، لكم انتم ما عندكم قضيه عادله. وفيهم ولدي مساله ثانيه عجيبه بيلعب عليها ياسر من الناس هم. خالق طفيل صغير فم قبضوه وقحموه في روايه بريء منها ما عنده بها علاقه. لكن طفيل ولا عبد العزيز ذاك اللي تمينه يعني هو صوره مسيكين على الفيسبوك، مقعد على طابله ومقعد كذا ومحروم من تواقطه ومحروم كذا، هو يشير ما الدنيا قاع ما تدخلها ولا بيدوا عنها اخبار. قحموه وحدين ودخلوه في الفضائح. حتى طفيل مريم ما هو في هذا العبد الجريمه اللي مرتكبها هي امريكا. انتم اللي في الخارج والناس اللي في فرنسا والناس اللي في العالم التركه ما هم حصانه، ما معناك عندك الشيء معناك ما تنحبس. انا ياسر من الشباب اللي في موريتانيا من شباب ايران، ياسر منهم ما هو قاري ولا قاعد تسافر وما نشوف عليه. يا طير بيرام اللي راجل وماسين وناضج وزقنا في العالم الليل والنهار، اذا ما هو فايت عليه غير خالق ياسر من الامور هو يتعامى عنه قاصدها. يقول لك وهذا اصغر سجين في العالم، سجين اخبار ولا قاعد مخاطب حد عمره اشهر. هون انين تعود امراه لا يتنحبس ترضع ما عاد قلت تتخمم تقبل اللي يشير معاها شهر الحبس، يشير لا يقبضوا ابوه يقبضوا حد من اهله، والله يمشل دار رعايه تنفيها متمونك انين توفي هي محكوميتها وتوخر شهور. ما عاد تقول انا لا يدخلوا معايا الحبس. هي روايه محسومه في العالم في الدول اللي ماسين هم انهم يقدموا لها تقارير، والسفارات الفم لا يعرفوا عن حد لا يناضل زين فيه يعود هو الشهم هو من راسه ولا يخلط الحق بالباطل. وشوف واحدين في فرنسا قايمين معاهم فيها، انتم مالكم فرنسا، فرنسا حد عنده يشير ما ينحبس، ينحبس بعد حبسوا عليها يروعوا. يقال لي يشير بلا ذنب وهي وينقبض ذاك الوقت ينعطى لحد من اهله والله يمشى دار رعايه تم فيها. يقال ذا النوع من الامور يخرج قال له في موريتانيا ينقبضوا الشاشه شيء من الحامل الاحمر تعدل بهم السياسه. قال لك ولا يشير ما هو فيه يشير لنا لولا الله يقبضوا ابوه، والله ابوه ما هو صايب له ينقبض ويندار في دار للرعايه والله يندار في بليده ويخلى فيه، هذا ما هو فيه ولا يقيس الحبس. هذا النوع يخرج لا موريتانيا سبب ولا جهل وتوف. لانك انت تقابل يشير هون كدرع بشري ماشي بيه معاك لياك تقول للناس انه هو محبوس، بينما انت تقول النصارى بزدك يحبسوا المرضعات يا قال تلك يقبضوهم يفصلوهم عنهم. على خالق ياسر من الامور. وعاقب ذاك يقول لك ابرتايد. انتم تعرفوا عن هذا كذب. اللي بعطوا من المآخذ اللي نقولوا لكم على واحدين يقول لك انتم ايران وكذا، ايران الواحد يمشي من الكذب وانتم تعرفوا عنه كذب. ورقاج مناضل شريف ما يقول روايه ما يحق. وتم ما فيها ابارتايد، الحكومه ذكيه مليانه من الحراطين والادارات. اللي النهار هذا كان له يجي هي يزورها ابات تخليه يزور هذا من الوكالات ولا من الادارات والحراطين. ابارتايد كان سياق تاريخي في جنوب افريقيا ما كان قد يتقلد فيها رقاش ما هو من البيض منصب يسوى شنو. بالتالي رقاش يستخدم ذا النوع من المصطلحات في السياق الموريتاني ضاربوا اثنين، واحده جاهل يبصر ما عنده نصه بعد قاع عند اللي يقول، والله الثانيه المالكيه يعرف عنه كاذب
وهذه الكذبة هو مصمم عليها غير ما عندها معنى. معناها ان ذا النوع من التلفيق يعني يقبضوا رقاش، انه ما تري يدور رقاش بعد عاقل، والله رقاش واضح له شيء، والله رقاش فيه الدم ما هو لا يطعن. مشي برواية مشي مسقم، قيس ربك مسقم ودور تمشي معاك الناس. مرة يطيروا على الابارتايد وهم في البرلمان، الشرفة يباتوا في الخلق كلها ما عنده زقبات منباسي، وهما كلها عاد بذروته في البرلمان يحشروا بالملايين فماتية، ومن كل اسبوع ماشي مقطوع له بيزنس كلاس قايس اوروبا، وهو في ذره الشرفة بمقاييس موريتانيا القديمة اللي قالوا هما لو كان فما ابارتايد ما يعود فماتية شرف يبات في الخلق ولا عربي ولا زاوي. هذا زمن رأس مالي بشع، وذيك التقسيمات معناتها خارجة رقاش قافل راسه على النوع من الامور، معناها انه مو واضح وتوف، معناها انه عنده هو مآرب زين عنده تم يطاحن الناس، والله الوايت هو معدل بيتهم. السياق الموريتاني اليوم ما فيه بلاصه لا للشريف ولا لشي صوت شنو لا داره مكان رحمن، والله وظيفته. انتم مصبوبين في البرلمان كاملين وكل عدتوا مليونيرات كاملين، وكلها يقعدوا يقول لك الابارتايد. الموريتاني كان فيها ابارتايد، يدخل واحد منكم انتم في راسه في ذاك الكاج يلحس صبعه من الفضه المال العام، يلحس صبعه من الرواية كاملة عندها علاقة بالنظام. ما هي إلا كذبة واقفة. يا غير خالق شيء من نفسه يبغى دائما يتم يركب الأمواج. كلام صقير إذا ما هو فيه كلام صقير. جريمة ارتكبتها أمه عنها قبضة لحمة حمراء وهامها تفرض أنها تحبسها معها لياك تعدل بها قضية. دول النصارى اللي فيها القوانين وفيها كامل، امرأة رضع الله مكينها برات ما يحكم هذاك عن تنحبس، قال هي اللي تنحبس، غير جنين ما عنده علاقة به. يصدر للرعاية والله يقبضوا ابوه الله يقبضوا حد اخر، ما قد قاعد تتخمم انها تتفقوا معاه شو الحبس بيجي بلا معنى، لانه يا اخي لا موريتاني. هو اللي قلت لكم ذا النوع من الميدات تجبروه عندي ايراد دائما. وعدلوها لطفيل ولا عبد العزيز لحمة حمراء هو على الفيسبوك وقعد على الطوابل وكذا، يقول لك وهذا محروم كذا، محروم من اوراقه هو قاعد ما فات عرف الدنيا منين قيسه. هذا وحدين فم يركبوا النوع من القضايا، وعاد فما فيها ائتلاف ركيك عادوا في بيضان فاهمين والله ما هم فاهمين، ونهارهم جاي يدوروا مازالوا يستاهلوا العمد، لان ذي ما في قضيه عادله ما في شيء مسجل. وتقدميه العمشه ما تبني الدول. انا ما معناها انك انت اذا تحرطاني مع روايه خاصه والله فيس زين نوقف معاك ونقول لك اوكي بمني ما نوقف معاك فيها، يعني اذا ينقال عني عنصري قول اني عنصري. انت قول لك اصل ما هو قول مالك، اذا قلت لك عن حد عنصري والله قلت عنه كذا ضروري عدل هذا خالق له. ذا النوع من الابتزاز هو اللي عاد يفرضوا وحدين على يقبلوا نوع من المواقف مرتجل ما هو مقصوص، ولا واحد ما بعد قاعد عرف الدنيا منين جاي يقول لك هذا متطوع محامي جاي لا يدافع عن هذا، وهذا ما كان تدافع لا حق بعد قاعد تعرف اللي يدافع عنه شنو، وهذا اصغر سجين في العالم عمره 4 اشهر عمره كذا، ذا اللي ساجنوا منهم. هذا ما هو اذا باطل اخترت نقول الوحدين هون هم اسابيع يعلقوا لي يقولوا لي كذا وانت خطه، احنا ما يسال فينا حدين ولا واقف متروقين عنه، لا صبيراني ولا شريف ولا عربي ولا زاوي، ولتان نبقوها بمكوناتها بحالتها كامله، ونعرف عن اللي فيها من الحركات اللي واحد فيهم هو نضال ولا شيء بيه اللي يكذبوا، والكذب تفوبيه الكذب والتلفيق هذا ما يدخلوا روايه تنفع. رقاش كامل شفتوا قابل قضيه ومدخل فيها شيء من الامور ما هو حق لا ترجع له شيء، عرف عنده ما يرجع له شيء توه. كم اسبوعين وبيرام الصغير قاعد يهرب فيه مسيكين ما لهم دقيقه الاولى الله يقبضوا ابوه والله يقبضوا حد من اهله، يا غير معدلته هي درع بشري سفارات الفم يعرفوا لا يشدوا اخباره كاع يعودوا كذا يقمص صبعته يقولوا الناس فايزين لا عدلوا قضيه مشي ما هو خالي. امراه قانون الرموز وقانون الفيافي انتم تعرفوه، والشيخ محمد فاضله ما بنحبس وانقلعت حصانته ونحبس، هذا روح حرطاني.
يا غير المشكلة ذا هي، وهذا هو اللي راجعني الأخبار المؤتمر اللي خلق اليوم، عن أي رواية تقوم تنفرع على أساس لوني وعلى أساس عرقي. الدولة ما هي خالقة، والدنيا لا تتخالق ولا يتفارق، والوعي ما هو خالق، وفم قطعان كلها ماشي لا شاك انه لا تسمع للناس. وإيران يقول لك هذا مسؤول الهجرة، وهذا مسؤول الصرف الصحي، وهذا مسؤول أدلقان، وهذا مسؤول توقع. حد عاد قاعد دولة نقرأ الدولة ما سياسة على بشرته، هي منظمة غير مرخصة. وهذا رجعني هون الأخبار واحدين من النهارات مسيرة يعقوب المرابط انها ما هي مرخصة، ما قطع فيها قاع نشاط مرخص. قال شين قالوا لي إشعار وتوه يقيم ويتماشي. قال هذا حزيبات الفيسبوك اللي كلها يسكك على الناس، يجي جبار مادة واقفة يوقف قدامها ويعدل الصورة ويقول اليوم نزلنا وفلنا كذا، هو ما قد يجمع 5 واقيس في الواقع. شفت مولي وحدين هون يقول لك والأحزاب وبيرام وحزب الرق. بيرام حزب الرق هو اللي ما يبقى يرخص، هو اللي ما يبقى يرخص، ما بيرخصوا ما رخصوا أحزاب اللبنة. 14 حزب ما فيها في الواقع ما يعقوب أحمد المرابط وحده. خلونا نتموا نتكلموا بالواقع الحقيقي. لا تكذبوا على رؤوسكم وحاكمين عنه حزب. الزاهم من عند مولانا يطرح لهم حزب يرخصوه، لقيل هو ما هو طالع حزب، هو هذه إيرا قافل عليها راسه من العشري، ويعرف انها مسجلة عند النصارى. والرق لين يقبضوا ذاك لا يحتاج سنوات ثانية لياك يلحق مرتبة إيرا. بالتالي ذاك هو ما هو قابل وقاع، بالتالي يختار يتم ملنقي في الصواب، وتم إيرا فاتح وحدين ثانيين مولي هما يحبسوا يبتطوا ليل ونهار. قد شفتوا رجاج رئيس منظمة تدعي الوقفة ولا يشوفوه قاع، وقفتهم لدعاوى لها نهار هذا، وراه ماشي مقير شهر التباخ. قال وحدين عن بعد نخاط منهم طنحة فمات إياها كان يصقلوا مدفع وعمارة وش ما أعرفش. أنت ما يلا تعود قاع هون، أنت أصحابك ماسين لهم عدين وقفة، ومالك ما تعود أنت أول قدامك يعدل يعقوب أحمد المرابط واندهنوا وابتطوا وداسوا ورتفد بين الحياة والموت قايس تونس. هي مدة رئيسها ما اقتنع أنه يقضي معاها ويصدر الوقفة اللي هم ملداعين ده، بس من حالة تنفقع للناس أخرى أنها ما وقفت معها. ما يتواسى يا الخطأ ما يتواسى. المهم 14 حزب، واللي حويرت يعدل الحركة قاموا خلصوا هي الأحزاب الأولى كاملة معاهم هما وشمل الشوابين قاع، وتلك أمة قد خلت. قاموا قالوا لهم لا يعدلوا شمل أحزاب الشراوي، قبلوا 14 حزب وكلها يقبلوا تاقطوا يديروا هذا في البنتو. تم الداني يكلكلوا بطوطة، يجي انت قاعد يكتبوا تحتك رئيس حزب قدام، رئيس حزب اللي ورا، رئيس حزب مارشاريال، وتوف ولا هم ما مخسر عليهم شيء. هذا 14 حزب ما شفنا منها في الواقع ما هو حزب تحدي، لأنه ما هو جاي من بدية. هذا الكفانة والناس كانوا في الساحات، وبالتالي ما جلودهم طلصة ينقال لهم كفانة، ينقال لهم تحدي، ينقال لهم أي رواية، هم موجودين وخالقين. ما مهم عندهم قاع الاسم يتغير والله ما يتغير. هاي رواية خايف منها بيرام، يعرف عن الرواية كاملة ما هي إيرا أحرى وبيرام شف شراب عبدي. بالتالي ما طرح لهم قاع ترخيص حزب الرق، كان طرحوا عودوا مذالهم رخصوه له. يقال لا يفصل فراي، لا يتلي عود عنده حزب، لا يتلي يشتغل عليه، لا يقبل له سنوات، لا ياك يعدل له زخم. هو ما هو عاطيه وقت، وعاد لا يجر كمه بين البيضان ويقولها لهم قاع، يقول لهم انه هو ذاك الزين عن البيضان وكبير عندهم كبير عنده هو. والوزير هذا والبوسيف يقول له لا سمو الامير، ولا ما هو متباعد معه الغزواني. بيرام لا ما هو متباعد معه الغزواني، به اللي انت قاعد بينات مده وتقول عنها ذا اللي واحله فيه وعاداته وذا اللي يبلغها انت زين عندك وامراءها وكذا. وفي نفس الوقت انت اصحابك راهم دفاع هكات اياها قالوا عندي خاليهم ذو الامراء وهذه العنتريات اللي تشكر انت عند هذول الناس، ولا يقعدوا منهم اثنين ما جيت قاعد بيناتهم، ولا يفريك واحد مدفع ولا كابوس مالك انت قاعد تزر وتقد تمرق منك عماره بالغلط، يقوم العياط قاعد ينقال انك لا مستهدف وانك مقتول، وانت قاعد ما ناقفين انت اول جايهم هم تطايح في قطحانهم.
على إذا ما يتواسى، إذا ما حصلت فيه المعارضة وهذا ما حصلوا فيه الأحزاب، يلا يقيس يطرح حزبك، اطرح لك الرق. عود كي لا شوف يعقوب أحمد المعارض كان داعمك أنت والنهارات الانتخابات التالية وشو طرح الحزب ورجاله واشتغلوا كيف أنا اشتغلوا وحمروا حزبهم وذوكماها مد ذيك إياها خالي. أقبل أنت حزبك الرق وخلي كالك من التلنقي في حزب الصبا. وعود كيف يعقوب أحمد المعارض وقضى خلقك انت سميت حزبك الرق معناها انه ادرك ما ينكس. خليك من اخبار ايراء كاع انت ما تخدمك، لان ايراء مرتبطه عنده الموريتاني بالعنصريه الحقيقيه اللي كنت انت تمارس بالعشريه، وان الدنيا كامله سببها لا البيضان وسببها لا كذا، وهذا هو اللي ربيت عليه اجيال وعادوا قالبينك ما يسمعوا لك. انت قاعد مع البيضان الليل والنهار توكل معاهم وتهيدن عليهم وهم هكت اياها قابضين دبابيسهم. وواحد مثل كنت واحد انت في 2012 و2013 و2015 معناها انك اذا عاد جاد عليك وما سمع عنك تخليت عندك الموجه وهامك تكبر واي جامع عليه الموريتاني، هذا زين. اطرح لك حزب الرق وعيط لقومك ودرق ما ينكس. هذا ما هو مش بباطن احنا الخلطه. الموريتانيين الصيانه عندنا كاملين لان دايرين الاعوام بيننا ما حد، وهذا اللي يخلق فم كامل نعلقوا عليه بكل شفافية، ولا فما لقاش يزمزم ولا يكبر عن قده. وفرق يا غير بعد يلا ذو الخلطة يكثروا مؤتمرات عودوا جاهزين ورعاونا ما تيتو تنشافوا قا وليمن ما هو خالق. هي كذبة واقفة، الناس تنقتل في كل بلاد ويعتدى على شرفها والدولة ما يخالقه. الخالق من الأمن عند القزواني وعند الوزراء وعند برجوازية المال الحرام تفرق زينة، وتركت الفقراء كلها معطية له خشيبية ومقردين دياركم انتم، بينما هم عائلاتهم وتركتهم ودويراتهم ينفخوا يباتوا اللصوص يلعبوا فيه. وهو القتل الآن شيء ما خلاص حد. هذا فيسبوك مع الصباح هذا هو مقتول، هذا مقتول اليوم في سيزيان، هذا مقتول اليوم في دار النعيم، هذا واحدين تحتهم عصابة البارح وقت اغتصبت عليات، وهذا واحد خلع على واحدين لقايله وكذا. هذا هو حديث الساعة. والناس دارقة في انتي في الريحة ودارقة في الفقر ودارقة في البؤس. والقزواني طائرة الرئاسة كولاها وعاد يجي السنغال قالوا يردوه في طائرته، وعاد متصل بشركة في ألمانيا يكري من عندهم طائرة خاصة كل مرة لا يمشي بها تكلفه ملايين من الدولارات، هو بصاجة الدويرة اللي تمشي معه. وهو وقانون الرموز يلا والقزواني يعرف عن قانون الرموز ما في فايدة. الجميع اللي عدلته هو رمز، كانت الدور تعدل بالعبد العزيز ملك هو لا بعد، قالوا له انه يعدل موريتانيا مملكة وانه يورثها لاولاده. يلا إذا عاد اللي واحد فيه وما سي هو عنه يتخبط فيه انه حق عنده، اول شيء عده يلقي قانون الرموز كبادرة حسن نية على الاقل. انت ما تقدر تمعدل راسك رمز من الخروطي من القباري وفي نفس الوقت تقول للناس رجعوا جايين ورجعوا الموريتاني وكذا والناس تجي والناس. هذا ما هذا متناقض. باللي ما خالق لقاش فيه الدم ما فات قال لك سويدن على انه مقاييسكم انتم. هذا الشخص اعتدى على رمز من الخروطي. عاقب ذاك لمجي مولي اللي لا واحدين يتعايطوا ويقول لك موريتاني يجي وموريتاني يجي، هو لقاش جاي الموريتاني لا بد له من طريقة عيش بيها، لا بد له من وظيفة، لا بد له من مسكن، لا بد له من الأمن. إذا ما في شيء خارج أي تشوف واحد يقول لك الخارج يبقوا يرجعوا، لقاش كامل فيه الدم في الخارج، ما فيه لقاش في الخارج يبقى يرجع الموريتاني بالطريقة هذه. حتى قالوا القزواني راه قانون الرموز اللي كامل وهاو جايين ما ليش ما لقاش فيصل والله لقاش طماع وتوف. باللي جاي لاش بيه اللي ما خارج انسان على الاقل في الخارج ما هو عايش في راسه ومعيش عياله ومعدل همه. انت نجي الموريتاني ليش تعيش بيه شنو؟ نتكلم عن لقاش على بابه، نتكلم عن لقاش عصامي على بابه عايش في راسه ما يدور لقاش يعطيه شيء ولا هو طالب حد ولا هو ما يديدو لحد.
عنده عيال والله عنده وهل يصير عليهم. جاي لموريتان شدور ما فيها وظائف، الناس هيك اياها تتكاوس. شدور هذه هي المسألة اللي ياسر الناس ما يطرح لها بالهم، وكل يقول لك لا موريتان إلا هي توكل شنو، منين لا هي تسكن، لا هي تصير باش، والله لا هي تجي تطلب العزة تعطيك شنو الفضل، والله لا يجي يطلب بنكيلي ولا يطلب السداد. هذا قاع حد حالته إذا نبتي ما هو قايس قاع شعب موريتاني. هذا من الأمور دائما تتداخل فمات إياها، وهذا ما يتواسى. احنا مشكلتنا عنا قبالنا الدنيا كاملة خورناها بكراع كلب، إلين ما تلف فيها شيء قد يمرق من شيء، والدنيا كاملة وميعت. الليلة إياك رجاج يعيشه موريتاني على بابه، ما هو لا قد يطرح فيها كراع والله. اللي هو ما هو يمشي يطلب الصدقة عند كرفوله، شغلة ما يخالقه، هو اللي يعيش بيه شنو؟ رجاج صار يعطوه البنوك الفضة، ولا يعطوه رجال الأعمال الفضة، ولا تعطيه الدولة الفضة، ولا تعطيه برجوازية المال الحرام الفضة. ما هو قايس قام عند راس، يلا يتم فمات إياها وفو لا يتم دائما بنكيريهم دائما من الفضة، ويخبز مستقبلهم قافي وفرق. يا قال هاي ما هي كم شنو نسبة الناس اللي تعيش بهذه الطريقة. لا كيف ياسر من الأمور الدنيا وخلطت فم كاملة. كم من موريتاني ورحل من أمريكا وجا موريتانيا ومنتلقى. أمريكا هذه ذو الشهر الماضيين مشات كذاش من طيارة ملا من أولاد موريتانيا الزينين القارين مرحلين من 50 ولاية في أمريكا، قليلة ولاية ما فات ورحلوا منها ياسم الشباب القاريين الفاهمين اللي يديهم متفاصلين، اللي كلها قرايته ما قد يتعشى منها في نواقشه، وانصبوا على درق ذاك المطار فما ثيابهم التونسي. من جاهم بنتكلم عنهم بنتلقى لهم من بعض، عدل لهم برنامج يسهل عليهم على الأقل الاندماج. كانوا عايشين في روسهم ويمشوا الفضل لأهاليهم، ومشاو مرحلين دايرين يد من الراويد من قدام، مشكل فيهم في طيارة مشيتهم أمريكا وانصبوا في مطار من التونسي. ايش عدل لهم النظام الموريتاني؟ ايش عدل لهم التسهيلات؟ بعض الليلة إياك بعد قاع واحد منهم يمرق من الصدمة اللي كان فيها، انه كان انسان منتج في دولة يبط فيها عائلته وعايش، وشكرف وندار في طيار ونزرق في مراقة مسكونة ما يتقدم فيها ما هو النفاق والارتزاق والخزو. ايش عدلت لهم الدولة؟ هذا هو اللي دائما ياسر من الناس ذا النوع من الاشكالات ما يمسوا. هذا هو باللوجيا الحقيقي. ما معناها ان عشرات الالاف ترحل من بلد، تكلموا عن رجاج واحد. لا، نظام وضيع وتوف، نظام صالح. ولو كان اللي واحد فيه حق عنده يتلقى لاولاده كاملين ولا يميز بيناتهم. لكن اذا كان المؤتمر الصحفي الليله فيه ياس من العوام وفيه ياس من الخزو، واضح انها مده كيف ما راحوا توف مربع وداخلينها العوام انها عنده ولد والله ما انت ما تبقيه، ولا يتنعت للناس عنها تبقيه وتوف. حتى زاد النظام الموريتاني متى خزوه عن عشرات الالاف من الشباب الموريتاني ورحلت من امريكا، عشرات الالاف نقول، وما زالوا جايين وحدين ثانيين في قوائم الترحيل مثل هكذا. هذا سؤال بسيط. لا ما معقول عن ذا من الالاف الشباب اللي مشى الزين القاري ما فيها لقاش يستحق انه يتلقى له لا وكيل وزاره، من عشرات الشباب ما يستحق انه يعدل له برنامج تقدم له تسهيلات لين يوقف على كراهي. لانكم انتم ما خسرتوا عايشوا في امريكا وقلتوا لهم انكم ما عندكم مشكله وعن الناس تجيون الناس كذا، لين فاتوا نصبوا لكم فمات اياها ما قديتوا على الاقل تساووا بينات. هذا هو اللي قلت لكم، هذا بلا معنى. هذا المؤتمر الصحفي الليله
لو كنا قد شفنا واحد كيفهم عدلوا حالنا ولسيدي انين يذبحوا اهله وهكا تيها شغل حول شرقي زين. كنا قد شفنا واحد كيفهم عدلوا الحويرذي عود وين معقوله. كنا شفنا واحد كيفهم عدلوا مدير لمن والله معدلوا للقزواني انين ينكتوا الموريتانيين زينه يا اخي. هم يعدوا مفروح كامل شويه يشبهوا لك بروايه ويعدلوا مسرحيه ساعه والله ثنتين وتمص فماتيه. وهذا اللي انت تلاقاه خلاص هو